السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان، مرحبا بكم اليوم على القناة ديالكم سيموتك. المهم اليوم غنشوفوا كيفية إعداد وضبط الروتور فاسويب دي في 2200. كيف ما كتلاحظوا راه الروتور أمامكم على الصورة. بالنسبة لعملية الكونفيغوراسيون ديالو راه ساهلة جدا، مكتطلبش بزاف ديال الوقت. أول حاجة كنقوموا بعمل الريزيت الروتور باش يدرنا فيه لي بارامتر بار ديفو أو لي بارامتر يوزين ديالو. تاني حاجه كنقوموا بتشغيل الروتور. ثالث حاجه كنقوموا بالربط ديالو مع الحاسوب ديالنا عن طريق استعمال الكابل الانترنت. رابع حاجه كنقوموا بتصفح الاعدادات ديال الكارتريزو ديالنا باش نعرفوا لادريس كونفيغوراسيون ديال الروتور او لادريس باسري. بالنسبه لي انا غندخل لانفيتي دو كوموند ديريكتومون سي ام دي غنطابي اي بي كونفيغ. غنشوف ديفول جيت واي ديال هاد الروتور. بالنسبه للكارتريزو ديالي هي هادي. لادريس باسرير هي هادي 192 168 1 254. دابا ملي عندنا لادريس د كونفيغوراسيون ديال الروتور ما بقى لنا الا ندخلوا المتصفح ديال الانترنت نقوموا بادخال الادريس باش نبداو في عمليه الكونفيغوراسيون ديال هذا الروتور. كيف ما لاحظتوا لادريس د كونفيغوراسيون ديال هذا الروتور هي هادي 192 168 1 1 254. اونطري. في انتظار ان الباج تبان هنا. بالنسبه للوغين ادمين هنا غنشونجيو لا لونغ غنديرو انجليش باش تجينا العمليه ديال الكونفيغوراسيون ديال الروتور ساهله. كيف ما لاحظتوا هذا الروتور راه تابع لشركه ايطاليه كيف ما كتلاحظوا معايا. المهم انجليش لوغين يوزر نيم ادمين والباسورد ادمين. ها الانترفاس ديال الروتور كاين عندنا جوج، كاينه بازيك مود وادفانسد مود. هنا غنمشيو لادفانسد مود. الانترفاس كيف ما كتلاحظوا هي ديال الروتور. كتلاحظوا ان الروتور ديالنا راه كاع مكونيكتي. نبداو في عمليه الكونفيغوراسيون ديالو على بركه الله. كنجيو هنا كونفيغوريشن ويزارد. هنا كتبان لينا هاد الباج هادي كاين فيها دو زيتاب، لا بروميير ايتاب و لا دوزيام ايتاب. هنا غنجيو نيكست. هنا عطانا واحد الميساج، ميساج دافيرتيسمون او وورنين ميساج ديفولت روت 1. قالك سيدي هنا الا درتي نيكس غادي تمسح الانترفاس 1 ديجا اللي كاينه في الروتور اول مع الكونفيغوراسيون ايزين. حنا بغينا ديجا تمسح نيكس. في انتظار الروتور يتفاعل معنا. فيزيكال 1 انترفيس نخليوها كيف ما هي. هنا كيتعني دي اس ال نيكست. دي اس ال لينك تايب حنا خدامين ب تي ام يا دي اس ال اسانكرون شي مبقيتش عاقل. المهم نخلوها تي ام. هنا نخلوها كيف ما هي ما نبدلوش شي حاجه. سيت اب تري هنا نخليو تي ام لينك نخليو نيو تي ام لينك. هنا ايثرنت اوفر تي ام نخلوها كيف ما هي 8 في بي في سي 35. كونكشن انكابسوليشن نخلوها 2 سي. هنا لونكابسيلاسيون اي بي انكابسيلاسيون نخليوها بحال هكا بي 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 اوفر ايثرنت. فيلان ما ناكتيفيوش نيكست. هنا ندخلو اليوزر نيم كاي 0013 نفسه هو النيت 0013. بي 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 كونكشن اولويز كونكتد خلوها كيف ما هي. هنا متبدلو حتى شي حاجه نيكست. هنا ضروري هنا في سيت اب 6 خليو هنا ستاب از ديفولت روت. بالنسبه لهاد الانترفاس 1 غنخليوها هي الديفولت روت ديال هاد الروتر ياس ضروري. ناط اكتيفيو. هنا اللي بغى يشونجي دي ان اس غدير ياس ودير سيرفر دي ان اس اللي بغيتي. بالنسبه لنا حنا غنخدمو بسيرفر دي ان اس ديال اتصالات المغرب نيكست. اي بي في 6 ما اكتيفيوش نيكست. البارامتر هما هادو اللي كنا دخلنا دابا غنابليكيو مع الروتور. هنا يعني كملنا لا بروميير ايتاب. في انتظار الروتور يمر المرحله الثانيه. هنا فاز 2. فاز 2 هنا كونفيغوراسيون ديال الويفي غنديرو نيكس باش ندخلو الاعدادات ديال الويفي. هنا كيف ما كتلاحظوا هنا فين غتدخل المود باس ديالك اللي بغيتي نتا. ندير هنا سيمو تك
هنا بغيتي تشوف المود باس ديالك دير شاو هنا لو نون ديال الويفي ديالك الا بغيتي تشونجي ولا تخليه هو النيت ماشي مشكل. هنا حاجه مهمه، حاول ديزاكتيفو الدبليو بي بي اس، راه هو منين كيتبيراطا لكم الويفي. الدبليو بي بي اس راه هو منين كيتبيراطا الويفي، الا ديزاكتيفيتي راه صعيب انه يتبيراطا. المهم نابليكيو لي بارامتر، نتسناو الروتور. كيف ما كتلاحظوا لي دو زيتاب هما سالاو، البروميير ايتاب الدوزيام ايتاب، فاز 1 دان، فاز 2 دان، يعني كلوز. نشوف الروتور ديالنا واش خدام. اظن ان الروتور خدام كذلك، الروتور خدم لنا. نتيستيو كونيكسيون ديالنا، كيف ما كتلاحظوا كونيكسيون خدامه، المسائل مزيانه. نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوناش الاخوان من لايك ومن سبسكرايب ومن الشير. وانا راه الاشاره ديالكم في اي روتر لا تحصلتوا عليه وبغيتوا نقدم لكم يد المساعده، انا راه الاشاره ديالكم. الا كان عندي راه غادي نحاول لكم في شي كونفيغوراسيون ديريكتومون، ما كانش المهم انا راه غنحاول نقدم لكم يد المساعده. اخوان نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وتحيه لكم جميعا، ونتمنى ان هذه القناه تزيد لقدام، وشكرا لكم على الدعم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.